السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم دابل الفا فيديو جديد على شين كوميرسيال نوليدج. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نكريي واحد لا كارت فيزيت بروفيسيونيل. كما كنعرفوا كنلقاو دي زيتيديون طلبه، كنلقاو ناس مقاولين عندهم مشاريع شخصيه، مثلا طلبه كيكون عندهم دي بروجي بروفيسيونيل صغارين، يعني كيحاولوا يسيروا بهم الامور ديالهم الدراسيه، ولكن كيكون المشكل في لا كارت فيزيت، يعني باش يوصلوا داك المشروع ديالهم لي كليون. كاين ناس مقاولين اللي كيمشيو عند ناس اختصاصيين كيديروا هاد لي كارت فيزيت، ولكن ما كيلقاوش داك النتيجه اللي كانوا باغيين داك الناس. اليوم حنا غادي نحاولوا نتعاملوا مع هذا المشكل هذا، غادي نحاولوا نديروا لا كرياسيون ديال واحد لا كارت فيزيت اللي هي بروفيسيونيل. ولكن الكوتي بوزيتيف في هذا الفيديو هذا هو اننا غادي نعملوا واحد البروغرام اللي هو سامبل في الخدمه، يعني يمكن اي مقاول ولا اي ايتيديون ولا اي واحد يقدر يخدم بهذا البروغرام هذا ويكري واحد لا كارت فيزيت بروفيسيونيل ديالو خاصه، ما يكونش الديزاين ديالها يعني متداول عند لي زونتربريز اخرين. كما كنشوفوا في واحد ليكزامبل اللي كنا ديجا وجدناه هنا في لاشين، كارت بروفيسيونيل كتعتمد مثلا هذا كوميرسيال كيدير كيكري طوموبيلات باغ اكزومبل، هذا كمثال. كنشوفوا مثلا لو نون ديال الشركه، كنشوفوا الاسم ديالو مثلا هذا اسم مهم بطبيعه الحال، كوميرسيال يعني المهنه ديال هذا السيد هذا. ابري كنشوفوا لادريس، لو تليفون، الايميل او لو سيت ويب، يعني كيفاش نكونتاكتيو هذا الكوميرسيال هذا. كما كتشوفوا الكارت فيزيت كاتاتيري يعني طوموبيلات، البواطه فيتاس، اللون الكحل دائما كياتيري. نشوفوا اكزامبل ثاني اللي كنا كريناه، هذا اكزامبل نفسه ديال كوميرسيال مثلا كيكري ولا كيبيع في الطوموبيلات. كما كتشوفوا السيك يعني كترمز كوميرسيال نوليدج، هذا كاكزامبل فقط، يعني الاسم ديال الشركه، ابري الاسم ديال الكوميرسيال، مهنه ديالو، لوكاسيون ديالو مثلا فاس، كيعطي دي زيكزامبل واحد لاتيراسيون ديال الطوموبيل. ابري كيكونوا دي انفورماسيون اللي كيخليونا نوصلوا لداك السيد ونوصلوا لونتربريز ديالهم. كما كتشوفوا هادو دو زيكزامبل اللي كنا ديجا صاوبنا، واليوم غادي نزيدو نصاوبوا في هذا الفيديو هذا دو زيكزامبل كنبينوا هذا البروغرام هذا الايجابيات ديالو كيفاش نخدموا به، ونخليو ان الناس يكرييو واحد كارت فيزيت بروفيسيونيل براسهم على الطريقه اللي كيبغيو. البروغرام ديالنا اللي غادي نخدموا به هو هذا البروغرام هذا كيتسمى بيزنس كارد ام اكس. نفتحوا البروغرام ديالنا بطبيعه الحال، غادي نخلي اللينك في صندوق الوصف الديسكريبسيون اللي بغيت تيليشارجي البروغرام غتلقاو على هاد الواجهه هادي. البروغرام بطبيعه الحال بريميوم يعني مشري، غادي نخلي اللينك بطبيعه الحال في الفيديو اللي بغاه. كنلقاو عندنا بيزنس كارد اللي ديجا صاوبناهم، مثلا هادو ديجا خدمنا بهم حنا في لاشين ديالنا، ديجا قديناهم. عندنا حنا اللي كيهمونا، عندنا اوبن تمبليتس، عندنا ديزاين ويزارد، عندنا الايديتور. حنا غادي نكريو واحد الحاجه ديالنا اللي هي شخصيه وبغيناها ما تكون عند حتى واحد. مي اجي نشوفوا مثلا لي ديزاين اللي ديجا كاينين في هذا السيد اللي بغى مثلا يكوبي غير من هذا البروغرام. كنلقاو هنا مثلا في انيموز اللي عنده مثلا علاقه بالبيطري ولا شي حاجه بالحيوانات. كنلقاو هنايا دي كارت فيزيت اللي هما واجدين، مثلا اوتو يعني شي حاجه عندها علاقه بالاوتوموبيل، لي كاميون، الديباناج، لوكاسيون دي فواتور وما الى ذلك. بروغرام جميل بزاف. بيوتي كل ما هي عندها علاقه بالجمال، مثلا كاين هنايا فودز كل ما عنده علاقه بالاكل. حنا اللي كيهمنا هو اننا غادي نكريو حاجه ديالنا، يعني ما غاديش نتبعوا الديزاين ديالو على بركه الله. كما كنشوفوا قلنا اوبن تمبليت، حنا غادي ما عندناش كيفاش نديتيو، يعني ما عندناش شي حاجه اللي كريناها وغادي نموديفيوها، انما غادي نكريو ديزاين، غادي نكريو حاجه جديده. واش نديرو من الديزاين ديالو كيقولوا لنا ولا تكريين نيو، حنا غادي نكريو واحد لاكارت فيزيت اللي هي خاصه نيو على حسابنا. نختاروا مثلا الكتابه كيفاش غادي تكون الكتابه ديالنا، واش بغيناها تكون في الوسط، واش بغيناها تكون العنوان يكون في الفوق في الدروا، ولي زانفورماسيون ديال لونتربريز تكون في لاغوش. وحنا مثلا غادي ناخذوا هذا الشكل هذا ولا هذا الشكل ولا هذا الشكل هذا، باش نخليو فين نزيدوا دي فوتو اللي غادي اتيريونا لي كليون ديالنا. ناخذوا مثلا رايت هاد ليكزامبل هذا. كما كتشوفوا هاد ليكزامبل هذا كيشمل لنا لادريس، العنوان عفوا ديال لونتربريز، الاسم ديال الشخص، المهنه ديالو، هنايا لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالو ولا بروفيسيونيل ديال لونتربريز ولا ديالو، باش المهم باش يتكونتاكتو معاه لي كليون. نخليو لا طاي ديال الكارت فيزيت على هذا الشكل هذا ستوندار كما كيعطيوهم لنا، باش ملي كتجي كتطبع كتكون واجده لنا على لا طاي الاصليه ديالها. نديرو نيكست ديالنا.
ابخي كيعطيونا نعمرو لي زانفورماسيون ديالنا ديال لونتربريز وديال لي زانفورماسيون بيرسونيل. وحنا هاد لي زانفورماسيون باش نعمرو خصها تكون عندنا ديجا واحد لونتربريز كيما قلت. وحنا اليوم في فيديو غادي نكري واحد فكره وهميه. مثلا عندنا لونتربريز ديال شي شركه مثلا في المغرب كديليفري مثلا الفود، كديليفري مثلا الطعام، المأكولات، مثلا البيتزا. نختاروا مثلا انها كتوصلنا لي بيتزا للدار. مثلا خصنا دي فوتو اللي متعلقين بالبيتزا غادي نجيبوهم بطبيعه الحال، نعطيو واحد العنوان لونتربريز ديالنا مثلا بيتزا ديليفري كمثال باغ اكزومبل. بيتزا ديليفري. بون في السيتي ديالنا العنوان ديالنا ديال هاد فين كاينه هاد الاخر حنا غادي نديرو مثلا غير برافو سي بون. في ستريت يعني الشارع مثلا غادي نديرو الولايه. هادو غير يعني معلومات وهمين غير باش كنبينو المهم لي زونتربريز، نبينو لونتربريز ديالنا في الكارت فيزيت وصافي. بالنسبه للتليفون نخليو الرقم هو داك ما كيهمناش. بالنسبه مثلا للسيت ويب مثلا نديرو بيتزا pizzadelivery.com كسيت ويب. وبالنسبه للايميل بيتزا gmail.com باغ اكزومبل. مثلا السيد اللي مسؤول هذا السيد اللي كيدير لنا ليفريزون اللي هو اللي كيعطي هاد الكارت فيزيت هادي، نعطيه واحد الاسم مثلا نزار مثلا مساقيوبي باغ اكزومبل. بوزيسيون ديالو ليفرور، ونخليو التليفون الثاني على هذا الشكل. بالنسبه للفون ديالنا مثلا يعني يمكن لك تختار الفون اللي بغيتي اللي بالنسبه للكتابه الشكل اللي بغيتي تبعتي. يعني كل واحد كتبقى رغبه شخصيه، يعني عندك بزاف فين تختار في هاد الخطوط هادو ديال الكتابه. شي واحد كيبين الكتابه مزيان ولكن يكون بالسيل. سي بون نخليو هذا الشكل هذا، نديرو نيكست اكسكيوت. دابا وجدنا الكارت فيزيت ديالنا ولي زانفورماسيون ديالنا. دابا عاد غادي نديرو الديكوراسيون، غادي نديرو لي كولور ديالنا، عاد غادي نختارو الكتابه فين غادي تكون كل حاجه وغادي نصاوبو. ولكن اول حاجه خصنا دي فوتو. هنا مثلا قلنا عندنا بيتزا ديليفري، خصنا دي فوتو. غادي نجيبو دي فوتو ديال البيتزا مثلا غادي يكونوا عند لونتربريز. حنا غادي نجيبو دي فوتو غير من جوجل باش نديمونستريو هاد الكارت فيزيت. سي بون دابا عندنا الفوتو ديالنا واجدين. نشوفوا كيفاش نقادو بعدا الاسم كيفاش غادي يكون، نقادو العنوان ولي زانفورماسيون عفوا ديالنا كامل نقادوهم على الشكل اللي بغينا حنا. بون انا غادي نقادهم وداك الساعه غادي نرجع لكم.
سي بون بعد ما كرينا الكارت فيزيت كما شفتوا بطبيعه الحال سامبل، مخداتش لنا الوقت بزاف. كتاخد انا بطبيعه الحال دي فوتو خديتهم من جوجل، يعني لونتربريز تكون ديجا عندها دي فوتو ديالها. ما درتش اللون بزاف، ما كثرتش من لي زانفورماسيون بزاف، بطبيعه الحال جات بروفيسيونيل وسهله. يعني كل واحد على حساب الديزاين ديالو، كل واحد على حساب المونطاليتي ديالو، كل واحد على حساب النوع ديال الخدمه اللي كيقدم. بون بالنسبه انا كمثلا كمثال ديال البيتزا، خرجنا لهذا الشكل هذا باننا واحد الليفرور كيليفري لنا البيتزا. وبهاد الكارت فيزيت كنتمنى نكون وضحت لكم هذا البروغرام، وضحت لكم كيفاش تكريو كارت فيزيت بروفيسيونيل خاصه وسهله بطبيعه الحال عن طريق هذا البروغرام هذا اللي الاسم ديالو كما قلنا بيزنس كارت ام اكس. بروغرام غادي نخلي لكم اللينك ديالو تحت في الديسكريبسيون. نتمنى يكون الفيديو وصلت لكم المضمون ديالو. كنشكركم بزاف على المشاهده، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.